كانوا سولوا عمي الطبون، قالوا لي احسن حاجة عزيزه عليك في الدنيا هذه؟ قال لي نمشي لمروك ونخطب من تما، نقول لي ما راناش حابسين. وينوض واحد الميريكاني لاباس عليه اكثر من ايلون ماسك، قال انا نضمن لك هاد اللعيبات هادي، هاد اللعيبة اللي قلتي دابا غادي نضمن عليك، ولكن بشرط غادي تقول لهم سيداتي سادتي معكم عبد المجيد الطبون بيخطب عليكم. قال لي نمشي، ما فراسوش هو ديك الطبون اش غادي دير ليه، والتمام مشى كذا من هنا قطع ليه كذا الطيارة اللعيبات سير جي ريح دخل. قال لهم السلام عليكم سيداتي سادتي معكم عبد المجيد الطبون، وينوضوا كاملين بقاو تيشتفوا على مو، عرفتي شنو ما خلاو كاع لا يقول لك لا ما راناش حابسين، بقاو تيعطيونا مو عرفتي شنو صافي دقات فين النفسية، ولا تيقول لهم العار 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 الخوت العار العار، خليوني نسول داك الميريكاني نقول ليه علاش كذا من هنا. هو يسول داك الميريكاني قال لي علاش كيفاش تعاملتي معايا كذا وخليتيني؟ قال لي ولد القحبه راه ما عارف هذيك السمية، انا راه عرفتي شنو راه خط احمر كيما السحر الله ينعل لك الوالدين.